السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذه غادي نحاولوا نهضروا على الافاق من بعد ديبلوم ديال التكوين المهني اي سيرتو نيفو تكنيسيان سبيسياليزي. فكما كتعرفوا كاين بعض الناس ملي كيساليو لا فان فورماسيون ديالهم كاين اللي كيمشي للمارشي دومبلوا اي دوطخ كيختاروا انهم يكملوا le parcours dialhom, يديروا une licence professionnelle et pourquoi pas et préparer un diplôme de bac plus 5. فاليوم جبت لكم جوج ديال لي كونكور. الاول ان ايتابليسمون اللي عنده ليسونس بروفيسيونيل و ليتابليسمون الثاني ان ديبلوم دو باك بلس 5 ولاكسي ديالهم جوج بالديبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي. بالحق ماشي كلشي عنده حيت على حساب لا سبيسياليتي، فهادو بالنسبه للناس اللي دايرين اللي تيقراو الدومين ديال الاندستري. وغادي نهضر لكم على لي فيليير والشعب اللي عندهم الحق لهاد لي دو زيتابليسمون ايتاتيك، الناس ديال الدومين ديال الاندستري، الناس ديال البي تي بي تا هما، والناس تا ديال التكستيل. ف كنشوفوا ان هاد الشعب هادو قليل لي لوغيا ديالهم اللي كينجحوا انهم يمشيو ويكملوا لو باركور ديالهم. فاليوم هاد جوج لي زيتابليسمون هضرت عليهم حيت بزاف ديال الناس تيجهلوهم ما تعرفوهمش قليل. من بعد راه غادي نخلي لكم لي زافي دو كونكور بجوج. دابا بور لانستون راه ما كايناش لانسكريبسيون في هادشي ديال الكوفيد وهذا دونك لا كريز دون سانيتار، دونك مازال ما كاينش لو كونكور، ولكن من بعد عاد غادي يديروا لا دات من الناس ديال هاد لي سبيسياليتي يحاولوا يبروغراميو من بعد باش يبوستوليو لهاد لي زيتابليسمون ان شاء الله بوكوا با ويكملوا لو باركور ديالهم. فاليتابليسمون الاولاني هو ليتابليسمون اسمالا، هو سان ايتابليسمون تابع للتكوين المهني. ها هو دونك لافي دو كونكور، ها هو تنقرا عليكم هنايا. Donc l'Institut spécialisé des métiers de l'aéronautique et de la logistique aéroportuaire de Nouassab. Donc l'adresse ديالو كاين في نواصب، وحتى الاكاديمي ولا ليكول الثانيه اللي غنهضر عليها حتى هي كاينه او نيفو ديال كازا. بالنسبه لهذا ليتابليسمون الاول اسمالا، فهو لو سول ايتابليسمون اللي تابع للتكوين المهني اللي عنده اون اوفر دو فورماسيون دو باك بلس 3، يعني عنده لا ليسونس بروفيسيونيل. فكما كتعرفوا لا ماجوريتي ديال هاد لي زيتابليسمون ديال لو بي بي تي فحدهم لو نيفو تكنيسيان سبيسياليزي، ولكن اسمالا هو الوحيد في المغرب اللي عنده لا ليسونس بروفيسيونيل وعنده اون سول فيليير هي ليسونس دو ميكانيسيان دونتروتيان دايرونوف، دونك كاتيجوري ا. هاد لو ديبلوم هذا ولا بيان هاد الانستيتو هذا كلشي كيتسائل علاش هو لو سول ايتابليسمون اللي فيه لا ليسونس بروفيسيونيل. دونك كما كتعرفوا نواصر كاينه تما اون زون اندستريال اللي لا بلوبار دي زونتربريز انستالي في نواصر سو سون دي زونتربريز كي اوبير دون لو دومين دو لايرونوتيك. بطبيعه الحال ليطا فكرات ان دير ان انستيتو تما ويكون ان انستيتو سبيسياليزي في الدومين ديال لايرونوتيك في الطيران. و هاد لي زونتربريز هادو ils ont exigé une formation de qualité, une formation d'un niveau élevé, une licence professionnelle باش يفورميو دي كادر اللي غادي يخدموا بلي نورم اوروبيان ولا دي نورم انترناسيونال معاهم في دوك لي زونتربريز. كما كتعرفوا كاين تما لي مولتي ناسيونال اللي كيخدموا، كاين الايرباص، كاين مون دي سوسيتي بومبارديي ديال كندا، دونك كاين دي سوسيتي اللي كبار دي مولتي ناسيونال. ف يعني تونجاجا معاهم باش يفورمي ليهم هاد لا ليسونس بروفيسيونيل. فهذا هو لافي دو كونكور. من بعد غنحط لكم لي زانفورماسيون في لا بواط انفو. لو كونكور بالنسبه للتكنيسيان سبيسياليزي
وحتى لي بي تي اس و دي يو تي، مي بنسبه كبيره تيقبلوا الناس ديال التكوين المهني، حيت نتوما غادي تشوفوا لي فيليير اللي هما مقبولين. دونك كاين تكنيسيان سبيسياليزي اون مانتونونس دي ماشين outils et autres machines de production automatisées. كاين تكنيسيان سبيسياليزي بيرو d'études en construction métallique. كاين ناس ديال الأوزا، كاين ناس ديال الدياغنوستيك، وكاين ناس ديال l'automatisation et instrumentation industrielle. كاينين الناس ديال l'usinage des machines outils à commande numérique. دونك كنهضروا ديما على تكنيسيان سبيسياليزي. وكاين في الاخير اخر شعبه هي تكنيسيان او ميكاترونيك. هادو بالنسبه لي لوريا بلو اف بي تي. بالنسبه للبي تي اس و دي يو تي فكاينه فيليير وحده ديال البي تي اس هي الكتروميكانيك اي سيستيم اوتوماتيزي. وبالنسبه لي لوريا دي زيكول سوبيريور دو تكنولوجي، لي زيكول اللي فيهم دي يو تي، كاين دي يو تي اون جيني ميكانيك اي برودكتيف، وكاين دي يو تي اون جيني اندستريال اي مانتونونس. دونك هادو هما لي دو فيليير ديال لو اس تي ولا لي لوريا ديال ديبلوم، ولا اللي عندهم لو ديبلوم ديال دي يو تي لي لوريا لو اس تي. فالكونكور انا جبت لكم لافي ديال هذا العام هذا اللي داز، دونك جونفيي، وانا عارف باللي هاد لادات هادي كيكون اغلبيات انتغرا، كاين اللي مشى للمارشي دومبلوا، كاين اللي قلب على راسو، كاين اللي ما عارفش ان راه كاين ان كونكور تاع جونفيي. دونك الا شفتوا لادات ديالو هو chaque année كيتلونسا هنايا، كيتلونسا في جونفيي. دونك هاد العام هذا على حساب هاد لي كونديسيون، هاد الكوفيد وهادشي دابا اللي فيه حنايا، فدونك ممكن ان هاد لادات تشونجا، يقدر يكون فيفري ولا يكون جونفيي، دونك ما كنعرفوش. وبالنسبه حتى للانسكريبسيون فكانوا دايرين لو ديبو دوسيي، يعني في ليطابليسمون كتحط لو دوسي ديالك. لو دوسي كيتكون من السي في، من لاسيان، من الكوبي ديال الباكالوريا، لي غولفي دو نوت الباكالوريا، كوبي ديال الدبلوم، كوبي ديال البولتان دو فان فورماسيون، او دو فوتو ديدونتيتي. دونك هاد لي كوبي ديال لي زاتيستاسيون، هاد لا كارت ناسيونال تشي لي داتيلي، فكلشي كنهضرو على كوبي سيرتيفي كونفورم، يعني تكون يكونوا هاد لي دوكيمون ليغاليزي. دونك لو ديرولمون كاين البري سيليكسيون في الاول، كاين ليكزامان اكري، وكاين لونتروتيان devant un jury. بالنسبه لو ريزولتا فكيكونتاكتيو الناس بحال لو سيستيم ديال لادميسيون عند التكوين المهني، كيكونتاكتيوهم باغ اس ام اس. وهنا حتى لافيشاج او نيفو ديال السيت اوفيسيال او اف بي بي تي و ام ار. فدونك هذا واحد الكونكور اللي هو مزيان بالنسبه لهاد الناس ديال هاد الفيليير. فبالنسبه لي انا سي اوبورتونيتي يدفعوا. فلي لوغيا ديالو واحد 88% ولا واحد ميم 90% كيخدموا كيمشيو لافياسيون. دونك لو دومين ديال لافياسيون كيمشيو لو دومين ديال لايرونوتيك. فبزاف ديال لي سوسيتي كيطلبوا هاد لي كادر اللي كيكونوا بهاد لو نيفو هذا. فدونك هذه واحد ليسونس بروفيسيونيل زعما اللي كيبان ليا انا مزيانه، والناس يتوكلوا على الله ويديروها بارمي لي زيكول و لي زونيفرسيتي اللي هما مبروغرامين انهم يدفعوا لهم. فدونك هذا بالنسبه ليطابليسمون الاولاني، دونك اسمها لا هو هضرنا عليه. دابا غادي نحاولوا ندوزو ليطابليسمون الثاني، وهذا كما كتشوفوا. دونك انا راه كنقرا عليكم من لو سيت اوفيسيال، دونك باش تكون المعلومه صحيحه وما نكونوش كنقلبوا في ان سيت اللي ما يكونش كريديبل. دونك هنايا هذا هو لو سيت، غادي ديروا اكاديمي دي زارت تراديسيونيل. دونك هاد الاكاديمي هادي تكريات في جو كخوا 2012 ou bien 2013. فيها دي فيليير، فيها بعدا 9 فيليير. كاين لار دو بوا، كاين لار دي ميتو، وكاين لار دو باتيمون تراديسيونيل، وكاين لار ديال التكستيل، ولار ديال لو كوير. ودونك هادو لي فيليير ولا هادو لي دومين اللي كيشتغلوا عليهم هما. بالضبط كل فن وفيه دو فيليير اخرين، ولا تقدر تكون فيه واحد الفيليير حتى فاش تدخلوا للسيت وغتكتشفوا لينا الفيليير اللي كاين. لو كونكور هنا دونك داكسي او فيليير ها هما تكنيك
est ouvert aux candidats de nationalité marocaine âgés de 25 ans. Donc, il a la condition de l'âge بالنسبة les deux établissements. لا اسمع لا لا دا دونك كاينه لا كونديسيون ديال لاج الواحد يرد البال ديالو يكون اكزيجاو لو بكالوريا سيونتيفيك دونك اي بيان سور حتى بالنسبه للتابليسمون الاخر او تكنيك اي ايون ان ديبلوم دو تكنيسيان سبيسياليزي يعني بداو بلو ديبلوم وبلي لوغيا ديال لو اف بي بي تي. ف كما كنعرفوا الدراري ديال التكوين المهني قليل واحد النسبه قليله بارابور الناس ديال دو يو تي والبي تي اس اللي كيتقبلوا في لي زيكول. علاش؟ حيت من قبل كانوا كيديروا ان سوي ديال لادميسيون. فمثلا نعطيكم مثال، الا قبلوا مثلا ان بي تي اس بان نيفو ولا بواحد لا نوت ديال 12 ولا لو سوي كيحبسوا مثلا في 12، فإلا جيتي مثلا ديبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي فهما كيفرضوا عليك انك تكون جايب مثلا واحد 14 ولا 15. دابا ما بقاش هادشي بواحد النسبه كبيره، دونك ماشي بحال شحال هادي ولاو الناس ديال لي تكنيسيان سبيسياليزي لي لوغيا ديال لو بي بي تي تبارك الله كي انتيغريو دي انجينيوري. كاين الناس مشاو لو ان سي جي لانسا لي غروند زيكول، وكاين اللي كيمشي كيكمل الباركور ديالو في ليسونس بروفيسيونيل في لي فاكولتي. مي هاد لي فيليير اللي اليوم هضرت عليكم كاينين قلال دونك باش دير اون فورماسيون من بعد لو ديبلوم دونك فقلالين لي زيكول. دونك انا جبت لكم هاد لي دو زيتابليسمون الواحد يفكر فيهم. بالنسبه لهنا على حساب هاد لي فيليير فانا غادي نقول لكم على حسب المعلومات ديالي. فمثلا لاغ دي ميتو يقدروا يدفعوا على الناس ديال الكونستركسيون ميتاليك، الناس ديال لاغ دي باتيمون تراديسيونيل اللي غيمشيو يكملوا عندهم في هاد لا فيليير هادي. فانا بالنسبه لي الناس ديال البي تي بي لي ديبلوم ديال الكروزور لي ديسان باتيمون هادو يقدروا يانتيغريو دونك هاد لا فيليير هادي. وبالنسبه هنا لاغ ديال التكستيل كما كتشوفوا انا تنقرا لكم هنا ديما من السيت. فدونك هذا بالنسبه للتيساج تراديسيونيل والتكستيل، فالناس اللي كيديروا الدومين ديال التكستيل التكوين المهني يقدروا انتيغريو هاد لا فيليير هادي. وكاين في الاخر لاغ ديال الكوير اللي يقدر يكون مثلا ان لوغ ينقرا مثلا لي تكنيك ديال لابيومون ولا هذا، دونك يقدر يانتيغري ولا يقدر يشونجي لاغ ديال الكوير. دونك انا غنوريكم من بعد غنخلي لكم لي كونديسيون داكسي والفورمولير ا رومبلير اللي غيدار في الدوسيي. من بعد غنخليه لكم في لا بواط دانفو باش الدراري يتغونسينيو مزيان، وغنخليكم حتى لو سبيسيال ديال هاد لاكاديمي. فهاد لاكاديمي غادي نهضر عليها فيها واحد لافونتاج اللي ما كاينش عند لا بلوبار ديال لي زيتابليسمون في المغرب، هو في الاخر دايرين. دونك هادي بالنسبه ليا حتى هي اون اوبورتونيتي ا نو با غاتي الدراري. بالنسبه les étudiants de l'académie ont tous accès à une bourse d'études d'une valeur de 3000 dirhams par mois. Durant le parcours ديال كل 3 années donc غادي تكون boursier ديال 3000 dirhams par mois. donc شي حاجه اللي ما كايناش. انا بالنسبه لي لا بروميير فوا كنشوفها في المغرب، ما كاينش ان ايتابليسمون اللي كيديرها. دونك اون بورس ديال 3000 dirhams راه ما ساهلاش، سيرتو بالنسبه للدراري مساكن كتكون لا سيتوياسيون فينونسيير ديالهم ما كتسمحليش انه مثلا يديبلاصا لشي مدينه ويقرا. دونك عارفين سميتو. حتى بالنسبه لي زيتيديون ولا لي ستاجير اون جينيرال دونك مزيان ليهم. دونك 3000 dirhams par mois وغيقرا ان ديبلوم دو باك بلس 5. دونك حتى الا تانتيغرا ان شاء الله في شي سوسيتي ولا خدم مثلا شي خدمه في ليطا ولا هذا غيكون عنده ان سالير مزيان على حساب داك لو ديبلوم ديالو. ديبلوم باك بلس 5 ماشي هو ان ديبلوم دو باك بلس 3 وماشي هو ديبلوم دو تكنيسيان سبيسياليزي. فلي سالير هنا فين كيختلفوا. ونتمنى لكم التوفيق. فنتمنى هاد لي زيتابليسمون اللي جبنا اليوم غادي نبداو نحاولوا نقلبوا على لي زيتابليسمون اللي الناس ما عارفينهمش، ومن بعد غادي نبداو نشرحوا لاكسي ولي كونكور. وكاين حتى لو سيستيم باسريل بالنسبه للناس ديال لي دومين ديال سيرفيس اللي ديال تكنيسيان سبيسياليزي بحال لا جيستيون كوميرس فينونس، حتى هما يقدروا يستافدوا ويديروا 3 اني في لي غروند زيكول لو ان سي جي
ولا ليسكارو بوكوا با. دونك فولينا كيما قلت لكم ما بقاش داك لو سوي وما بقاش داك لو كلاسمون ديال لو ديبلوم. دونك تيكون ان بريفيليج للناس ديال دي يو تي وديال دوك وديال هذا. دونك تكنيسيان سبيسياليزي كيفرضوا عليه واحد لو سوي، يعني يكون ان لوريا اللي جايب اون مونسيون ديال بيان عاد ممكن هذا. دونك الحمد لله دابا ولينا كيوصلونا اخبار ان الناس تبارك الله كيبريباريو دي ديبلوم. نتمنى لكم التوفيق. وبالنسبه لهاد الناس اللي هضرت عليهم ديال هاد لي دومين هادو، نتمنى انهم يدفعوا والله يسهل عليكم. وحتى الفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.